U et V مستقيميتان. بالفرنسية U et V collinéaires sont collinéaires. Si et seulement si إذا وفقط إذا يوجد il existe un cas appartenant à R tel que par exemple U égale à K fois V. On donne un exemple U égale نعطي مثال U égale واحد مثلا جوج أربعة ستة و V égale 1 2 3. إذن كملاحظة أولية إلا قسمنا الإكس على الإكس ثم الإيكغيك على الإيكغيك و الزد على الزد نلاحظوا بأن الخارج هو جوج. هذا يعني أن U تكتب على شكل 2 V. On remarque que si on divise x par x et y par y puis c par c, on trouve l'élément qui est constant, c'est 2. Donc, d'après cela, on peut déduire نستنتج إذن U égale 2 fois V. إذن U تساوي 2 V وبالتالي U و V مستقيميتان. إذن sont collinéaires مستقيميتان. إذن باش نحددوا بأن متجهتين مستقيميتان هو تحديد يكتفي تحديد أو إيجاد عدد حقيقي بحيث U تساوي 2 في V. إذن مثلا دركي إن شاء الله غادي ندخلوا مباشرة في الفلكة وكيفية تحديد معادلة الفلكة. الصيغ اللي كاينة في الأسئلة اللي كطيح مثلا حدد مركز وشعاع الفلكة. إذن في الحالة التالية يعطيونا معادلة ديكارتية اس فلكة، معادلة ديكارتية x au carré, y au carré, z au carré, moins 4x plus 2x plus 6z égale à 0 par exemple. إذن التلميذ أشنو أول مرحلة يحاول يجمع الإكسات يعني الإكس أو كاري مع moins 4x puis le y au carré avec le y, il n'a pas de y ici, donc le z au carré plus 6z égale 0. Dans ce cas, التلميذ اشنو غادي يشوف أول حاجة لو نومبر اللي يكون مع x ومع y هنا ما عندناش غادي نمشي لو نومبر اللي مع z. Toujours هاد لو نومبر on le divise par 2. Si y existe, on le divise aussi par 2. Puis 6 divisé par 2. Alors, on écrit x au carré moins 4x plus 4 sur 2 égale 2, puis le mettre au carré. Et de l'autre côté, le 0 plus 2 au carré. يعني le nombre اللي نزيدوه منا غادي نزيدوه منا. y au carré غتبقى لأن عندنا 0 y plus z au carré plus 6z plus. Sur 2, ça fait 3 au carré et on ajoute aussi 3 au carré. Voilà maintenant, on va, le but de cet exercice, le but de déterminer le centre et le rayon, أو الهدف من تحديد المركز أو الشعاع. الطريقة هي أنك التلميذ يحاول يخلق متطابقات لامة les identités remarquables. إذن هنا c'est une identité remarquable de la forme x moins 2 au carré. يعني x ناقص جوج الكل أس 2. إذن هنا ملي تكون غير y أو لا زد أو x غير بوحدها ما معاهاش الإكس حسب المعادلة المعطاة غادي نديرو y ناقص 0 أو كاري باش جينا على شكل x موان أ y موان b بلس زد هذه ايدونتيتي روماركابل متطابقة هامة 3 أو كاري ثم غادي نحسبو هذا 4 و 9 هي 13. إذن المركز دائما من نجيو نحدو المركز كناخدو العكس نتاع الأعداد اللي مع إكس، العكس نتاع هذا العكس نتاع هذا ثم العكس نتاع هاد العدد، يعني الإشارة ناخدوها أوبوزي يعني ضدها. ناقص جوج غتولي 2 ناقص 0 هو 0 ثم زائد 3 هي ناقص 3 والشعاع هو الجذر 13. إذا حددنا بهذه الطريقة المركز ثم حددنا الشعاع. إذا السؤال الثاني فيما يخص الفلكة كان شي أسئلة كومبوزي مركبة
إذن هذا السؤال الأول سي لا ديتيرميناسيون دو سونتر إي دو ريون دو لاسبير. السؤال الثاني مثال المعادلة ها هي الديكارتية اللي فوق الكا زد أو كاري موان 2 زد بلس 4 y plus 2z moins 3 égale 0. السؤال أو la question c'est montrer que l'équation c'est l'équation d'une sphère. إذن صحاب الفرنسية يسمعوا مزيان السؤال. عطاونا هذه l'équation cartésien, on a donné l'équation cartésien. La question c'est montrer que l'équation c'est l'équation d'une sphère puis déduit le centre et le rayon. C'est une question composée. Il y a deux questions. Tout d'abord, on doit montrer que l'équation, c'est l'équation d'une sphère, puis on déduit le centre et le rayon. بالعربية إذن السؤال يقولوا لنا بين أن المعادلة معادلة فلكة ثم استنتج المركز والشعاع. إذن هذا سؤال مركب. الأولى خصنا نبينو بلي هذه معادلة فلكة ثم نحدد ونستنتج الشعاع والمركز. إذن نفس الطريقة نتاع قبيلة اللي درناها غادي نجمعو لي إكس أكوتي ها هي 2 إكس puis les y à côté plus 4y puis les z et le numéro moins 3 نردوها دو لوتر كوتي نديروها إلى الطرف الثاني اللي هو 3. إذن غادي نجيو نطبقو القاعدة ديالنا. قلنا هاد العدد اللي مع إكس واللي مع إكراك واللي مع زد ديما كنقسموه على جوج، يعني 4 على جوج، جوج على جوج. جوج على جوج هي 1 وكاري، والطرف الثاني نزيدو 1 وكاري. الطرف الثاني 4 على جوج هي 2 وكاري ونزيدوها وكاري. يعني حاول التلميذ يدير بالوحدة باش من يبقى يزيد منا باش ما ينساش شي حاجة. إذن هنايا 1 وكاري ثم 1 وكاري. إذن ولاو لنا المتطابقات الهامة ظهروا اللي هي إكس ناقص 1 وكاري زائد إكراك زائد جوج وكاري زائد زد زائد 1 وكاري تساوي 3 4. الأربعة والخمسة هي 9. إذن هنا من وصلنا للمعادلة. الدرس السابق نتاع العام اللي فات المنطق نتاع أولى بكالوريا القاعدة المنطق كيقولنا إذا كانت أ و بي و سي أعداد موجبة مجموعهما يساوي عدد سالب لا حل لها، بما أن هذا موجب وهذا موجب وهذا موجب وهذا موجب. إذن هذه عبارة منطقية، يعني 9 أكبر قطعا من 0 ومنه المعادلة أو ليكواسيون. المعادلة معادلة فلكة أو إنسباع. دونك ليكواسيون هاد الشرط اللي زدتو هو في القاعدة كيقولوا لنا إكس ناقص أ أو كاري زائد إكراك ناقص بي أو كاري زائد زد ناقص سي أو كاري تساوي ان نومبر بوزيتيف. ليكواسيون سي ليكواسيون دين سبير. المعادلة معادلة فولكا. مركزها أوميغا قلنا ناخدو المقابل 1 ناقص 2 ثم ناقص 1 والشعاع هو جذر 9 هي 3. إذن اليوم إن شاء الله هما الأسئلة الخاصة بالفولكا وتحديد المركز والإشارة. إذن هذا السؤال نتمنى باش أن التلميذ يستوعب ويقرأ السؤال. إذا كان يتطلب السؤال مثلا السؤال يتطلب تحديد أو بين أن المعادلة معادلة فولكا، يعني أنني غادي نكتب كأنني نحدد الشعاع والمركز ثم العدد الموجب أكبر من 0. كلمة أكبر من 0 تسمح لنا بأن نحدد أن المعادلة معادلة فولكا. السؤال الثاني وهو إكس أس 2 زائد إكراك أس 2 زائد زد أس 2 ناقص مثلا 2 إكس ناقص 2 إكراك زائد 2 زد ناقص 6 تعطينا 0. إذن هذه معادلة فولكا. إذن درنا الطريقة باش غادي نحدوه باش بقى عندنا هذيك تمرين للتلميذ هو تحديد المركز والشعاع. إذن هذا تمرين للتلاميذ. إذن الصيغة الثانية وهي كالتالي اس فولكا. إذن هذا مركزها أوميغا ناقص 1 1 2 وتمر من أ
إحداثياتها 0 2 3. إذن شو السؤال هنا؟ S est une sphère de centre oméga et passant par le point A à 0, 2 et 3. La question c'est déterminer l'équation cartésienne. السؤال هو تحديد المعادلة الديكارتية. إذن إلى أننا رسمنا فلكة، إذن هنا المركز أوميغا وهنا عندنا تمر من A. إذن من خلال الشكل يتضح أن المسافة ما بين أوميغا وما بين A هي الشعاع. إذن يكفي أولا تحديد الشعاع. إذن A تنتمي إلى الفلكة S. A appartient à la sphère S équivalent que أوميغا A أو المسافة أوميغا A تساوي الشعاع. المسافة هي جذر تساوي R. إذن هي إحداثيات A ناقص أوميغا. 0 ناقص 1 هي 1 أس 2. 2 ناقص 1 هي 1 أس 2. ثم 3 ناقص 2 هي 1 أس 2. ومنه فإن R تساوي جذر 3. إذن لتحديد المعادلة الديكارتية يجب تطبيق القاعدة أن مجموعة النقاط M التي تنتمي إلى S تحقق l'ensemble des points M appartenant à la sphère S et elle vérifie que oméga M égale à R. Donc, oméga M, la distance oméga M ou la مسافة oméga M, il y a la racine égale R. R, on a bien trouvé, c'est la racine de 3. C'est x moins de oméga, c'est plus 1 au carré. Y moins le deuxième oméga, c'est 1 au carré. Plus z moins 2 au carré. Alors on lève le tout au carré pour enlever le racine. غادي نديرو الكل أس 2 الكل أس 2 للتخلص من الجذر هي x plus 1 au carré plus y moins 1 au carré plus z moins 2 au carré égale à 3. Voilà la question qu'on a bien répondu à la question de l'équation cartésienne. إذن هذا الفيديو كملت لكم بمشقة النفوس، ونتمنى الله الاعتذار إن شاء الله. الاعتذار إن شاء الله نعتذر لكم لأن كونيكسيون حاولت باش ندير مامي بجهدي ولكن هذا خارج إرادتي. إذن غدا إن شاء الله نتمنى في أي وقيته كانت إن شاء الله تكون الكونيكسيون مزيانة. أنا معكم واخا على 10 صباحا أو 12، المهم يجي كونيكسيون غادي ندخل لايف. واللي راه مشترك معنا غادي يكون ان شاء الله عنده الحظ اكثر من اللي ما مشتركش معنا. من احسن انسان يشترك معنا ويعاوننا ويدعمنا بلايك، ومن يكون اللايك ان شاء الله راه معنا ويشوفنا. ونتمنى لكم التوفيق والنجاح، واسمحوا لنا واعتذر كثيرا لتلاميذتي الاعزاء، والسلام عليكم.